بعد ما قليناها اغزروا ترى كيفاش نحطوا لها هذا هكا، خليها تشرب الزيت نتاعها. ياسر الناس ما يحبوش الزيت في البريكه، le maximum شيحوها من الزيت. وتوا نجيبو الصحن نتاع ال dressage، نجيبو الصحن ال dressage باش نحطوها تويكا في صحن ال dressage. ديما نذكركم ونقول لكم ما تنساوليش ال like ال like ال like ال like. وانت اذا كانت دخلت جديد وعجبك الفيديو ما تنساش تشترك وتفعل الجرس باش وين نهبط حاجة جديدة يوصلك الاشعار وتحصلك الافادة. الف مرحبا. زين على زين تنتا، زين على زين تنرا، البريكة التونسية زين على زين. هذه هي بريكتنا هيك حضرت بريك بالعصبان، بنينة بنينة بنينة، جربوها، وصفة ياسر تحفونة ما تستغنش عليها سيدي رمضان. باي باي، نحبكم برشا برشا. هنا نحب نشكر ابني أبو يوسف صاحب قناتي، قناة vlog عراقي في ألمانيا وقناة منوعات ألماني في عراقي في ألمانيا. شكرا جزيلا ابني يوسف، ربي يبارك لك وربي يزيدك من خيره آلاف مضاعفة من الخير، معناها مقابل القلب الباهي اللي عندك والخير اللي تعمل فيه في الناس ومدد المساعدة والكرم متاعك اللي تقدم فيه لأخواتك وأخواتك وأمهاتك اللي على اليويو. يرحم والديك، ربي يخليك، ربي يفضلك. شكرا اللي رفعت لي الفيديو، نعرف اللي انت اللي رفعت الفيديو، شكرا ليك والف شكرا، شكرا لوقوفك جنبي ووقوفك جنب غيري، يرحم والديك وشكرا ليك، الف الف شكرا ليك، وشكرا لبنتي هوبة، شكرا لكم الزوز، ربي يعينكم وربي يفضلكم ورب ان شاء الله يعطيكم من خيره وربي يجبر بخاطركم جبر ما بعده كسر، ويرحم والدين والديكم.